السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم كاين واحد التخفيضات، واحد ال solde كاين في هاد الكيطمة هادي، الثمن فيها مناسب بزاف. المهم نشوفو بهذا الشكل، غنشوفو الثمن. التو ديالها شي حاجة ال qualité، شي حاجة المليح كاين. هادي مازالين فيها غير شي 4 ديال البياسات واقيلا هما اللي مازالين فيها، وفي واحد الثمن زوين بزاف. المهم الشكل هو هذا، كميمات كيجيو قبطه، مازال غير لون واحد. كاين شي شكيلات ديال اخرين مبدلين على هادي شوية، تما ان شاء الله غادي نديرو لهم ال solde. المهم هانتوما كما كتشوفوا كتجي قبطه فيها الكميمات، ها الشكل ديالو كي داير، الثوب ديالها من داخلها كيفاش عامل. ها انتم شي حاجة ال qualité، شي حاجة مليح. بالنسبة للطايات هادي تكون L، هادي taille L، كاينه ال M وال L XL double XL. المهم باقينا حد ال XL، مبقاتش ال double، باقي من ال M L XL. الشكل ديالها هو هذا، السروال هو هذا، ملبشي مزيان، كيجي بجيم في الجناب، كيجي جيم، كيجي بسيور، حاجة مليحة. السروال من تحت كيجي مطلوق، كتشوفوا راه كيجي مطلوق simple. على الشكل ديالها. وبالنسبة للثمن غادي نديرو لها 100 درهم بياسه، 100 درهم. هذا فيها ال solde احسن ثمن في هادي، الثمن نديرو لها 100 درهم. بالنسبة للناس اللي يديو الجملة، اللي يديو الجملة مثلا غادي يخلطوا سلعه وبغاو يديو من ثمن هادي، غادي نحسب لهم 90 درهم. باش ما يمكنش ندير نفس ثمن الجملة نفس الثمن ديال البياسه. الا خلطتي شوية السلعة نحسب لك 90 درهم، ولا كنتي عندي بياسه وحده راه 100 درهم. باش ما يمكنش نبيع بين بحال الجملة بحال البياسه. هذا راه دابا غير solde وحاجه مليحة. ها الشكل كيفاش عامل، مازالين غير شي 3 ولا 4 ديال البياسات، ال M L XL. الشكل ديالها هو هذا. وكاين شكل هاد الكيطمات ولكن ما فيهمش ال solde، هذوك الثمن ديالهم عادي، راه تلقاوهم في الصفحة، بزاف ديال الشكلات تلقاوهم في الصفحة. دخل تفرج الشكل اللي يعجبك، سكريني وصردوا لي في الواتساب. بالنسبة اللي بغى شي حاجة نمرة نخليها لكم في الكومونتيرات، تدخلوا عندي الواتساب، بيع بالجملة والتسقيط، مدينة قصر الكبير، كنصيفطوا لجميع المدن في المغرب. تجي المحل مرحبا بك، بغيت نصيفطوا لك حتى هي مرحبا بك. وما تنساوش ديروا معكم شي اشتراك وشي like باش يوصلكم جديد، راه يوميا كنحط لكم فيديوهات، شي partage وشي commentaire زوين، ومرحبا بالجميع. وبالنسبة للمانكات، المانكات ديال التعارق، شي هذاك الشكل اللي ابيض انا نوريكم كيفاش عامل. بالنسبة للمانكات بحال هادو راه ما بقاوش، باقيين شي حبات هنا كنخدموا بهم في المحل. بحال هادي اللي بغى منهم شي حاجة نقدر نبيع لهم شي حاجة، والمانكات اللي واقفين مرة حتى هما الا بغى منهم شي حاجة انا نوريها لكم. كاينه بحال هادو كيجيو ديال، كاينه على 3، كاينه ديال البلاستيك، كاينه هادو هما هادو كيجيو غلاضين كيقولوا لهم الدكاليين. راه هما الساعات اللي بغى شي حاجة يدخل عند الواتساب ونعريها له ويشوفها كيفاش عامله من الداخل، يعني ما كاينش مضروبين ولا شي حاجة. كاينه هادو همايا، وكاينه بحال هادو كاينه منهم شي حاجة، وكاينه بحال هادو كيجيو بالراس اليدين ديالو، وكاينه ديال البلاستيك. انا نوريكم حتى ديال البلاستيك باقيين حتى هما نقيين، بحال ديال البلاستيك بحال هادو همايا راه نقيين، كيجيو ضعاف شوية. هادو راه كاينه منهم شي 4، وهادو منهم 5، وهادو منهم 3 ديال الراس. واللي بغى شي حاجة يتواصل معايا، ومرحبا بالجميع.